Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. ورجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم بقناة رهف ورشا وعلي. فيديو اليوم رح يكون عن واخيرا رح نجاوب على اسئلة المتابعين. وقبل ما نبلش فيديو لازم تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد. يلا نبلش الفيديو. Guys، طبعا امبارح نشرنا منتدى، قلنا لكم اسألونا شو ما بدكم. هدول هن الأسئلة اللي يجينا، 48 أسئلة. 48 تعليق. تعليق. ما عم يبين، ما عم يبين. يلا أول شي حنجاوب. ما شاء الله كم بنات. طبعا بدنا نوجه تحية لكل اللي عم يدعمنا واللي امبارح بعث لنا تعاليق. بنحط هي هون. ايه. ما شاء الله كم بنات انتو. أول شي هاي الأسئلة، هاي السؤال من محبين ريتشو ننوش. تحية لإلك، ما شاء الله كم بنات انتو. جاوبي. نحن 4 بنات وصبي خيي علي، ما شاء الله تبارك الرحمن. وفي وحدة أكبر شي تجوزت، ما صار لها سنة. إيه. أختكم أي صف؟ ما بنعرف على أي أخت عم تحكوا، بس رح نقول على كل أختنا. أنا صف رح قوم على التاسع. أنا رح قوم على السابع. وأختي أكبر وحدة نجحت على البكالوريا، بس ما بقى عم تدرس. إيه، لأنه تجوزت، كانت رح تدرس، بس إن شاء الله عن قريب إنه إذا إجى على بالها بدها تقدم وفي أختي وحدة نجحت صف تاسع. إيه، نجحت بصف بطلت، رح تدرس بكالوريا. لا، رح تضل بالسنتين بالبيت، تدرس بالبيت، بعدين تروح تقدم حر. إيه. شو لون عيونكم؟ وعلي صف صف ثالث. إيه. نجح على الرابع. نجح على الرابع. شو لون عيونكم؟ كمان من محبين ريتشو نانوش. أنا لون، ما شاء الله هاي كتير بعتت تعاليق. إيه. أنا لون عيوني أزرق. وأنا أخضر فاتح. نفس الشيء. يلا. يلا واحدة تانية. بدنا رشا ترد المقلب برهف. رح ردها خلص قريبا، بس أعطوني أفكار مقالب وأنا رح ردها، لأنه رهف ما بتقرأ تعاليق، فأنا بقرأ كل شيء. أنا ما بفوت على فقلونا بهذا الفيديو شو ما بدكم، أنا بدي أعمل وحياتكم. شو مسلسلكم المفضل؟ شو مسلسلك المفضل؟ أنا ما بحضر مسلسلات، بس فينا نقول في مسلسل هندي كنت بحضره مع أخواتي، شو حياة قلبي. مكانك في القلب كمان تبع براغي. إيه. أنا بس بحب اقرأ. مسلسل، أنا بحضر كتير مسلسلات، هلأ صيفية وعم أحضر مسلسل تبع شو هاي؟ ليش هيك شعري؟ تبع آراس ودينيس، هاي تركية بحضرها. بس طالع بصيف. مدبلجة. ايه، مدبلجة. مدبلجة. ايه. خليها بإيدك. يلا. حبيباتي نورتوا اليوتيوب، بنورك يا عمري. هاي من جوري تعشق لانا. جوري تعشق لانا، تحية لإليك. ايه. اعملوا روتين بالصيفية. ان شاء الله رح نسوي. هاي على والله عطلة بنتمنى تركيا. نسوي، بس ما عم نفطر. ايه، رح نفطر. والبيت الجديد على فكرة إذا متخيلين لهلق مو مخلصين بيت الجديد، إيه. إنه هلق ما بعرف كيف إنه لبين ما يصير سنة سنتين لحد ما نتعود ونعمل. مو إيه. دقيقة، أنا مو مستغربة إنه رح ضل كل إيه. حياتي هون، بحس إنه رح ضل شهرين هون وروح على بيت القديم. إيه. يا اشتقت لبيتي القديم. يلا. هاي. كيف عطلة الصيفية؟ الحمد لله منيحة، قاعدين بالبيت، بنروح على بيت عمي، بنروح على بيت عمتي، وأحيانا بنروح على السوق هيك. بدنا روتينكم بالعطلة الصيفية كمان نفسها إن شاء الله قريبا. تعليقات متكررة بس. إيه. شو لونكم المفضل؟ أنا زهري. أنا المفضل أسود. وأنا زهري. هاي من رولا، تحية لرولا. رولا. رولا. كيفكم؟ ليش ما عم تنشروا فيديوهات؟ الحمد لله منيحين والله، قلنا لكم صرنا 1000 مرة عم نكرر إنه ما عم نفطر. بس نشرنا فيديوهين، روحوا شوفوا. زرتوا بيتكم القديم أو راح تزوروها شي يوم؟ ما زرناها لسه، بس هن كمان فيه حدا فيه مستقرين عالم فيها. ايه. ايه. ايه، فوين ما رحت؟ فينا نروح. ايه. وين رحت؟ بس هديك المرة رحنا حارتنا، بكينا كتير، زعلت كتير كتير كتير، انه كل حياتي قضيتها هنيك 5 6 سنين. 6 سنين قضيتها بهديك الحارة، مستحيل ما بستاهل. يلا، وين رحتوا بالعيد؟ ما رحنا على شي مشوار، بس رحنا على رحنا السوق. تدرجنا بالسوق، ورحنا على بيت عمتي وعلى بيت عمامي، عيدنا أنا العائلة. ورشا وسيفين بنت عمي وأختي. الكبير. وهلا هل حبيتوا هاي البيت ولا بيتكم القديم؟ حبينا بيتين أكتر شي. حبيت هاي البيت لأنه هاي كبيرة وبيساع كل العيلة، هذيك كان صغير يعني وسط، يعني كان كمان بس بيساع، أكيد بس هاي اشتقنا له. وهاي كان في كتير ذكريات هنيك، فمشتاقة له كتير. بتمنى أرجع على بيتنا القديم. جمالهم بهالصورة يا عمري، انت جمالك والله. فانل سدورتي يا عمري. حبايبي منورين بنورك. كمان وين؟ فانل سدورتي. ايه. ما I love you و miss you حياتي انت. يا عمري انتو. كيف الحياة؟ اختكم المتزوجة عم تزوروها؟ اكيد كل يوم بنزورها لانه بيتها تحت بيت ليكو، هاي بيتها اخر تحت طابق الاخر، وبعدين بيت عمي الكبير، وبعدين بيت عمي الصغير، يعني ثلاث طوابق. وفي مفاجأة قريبة. إيه كمان في مفاجأة قريبة. تحمست. شو برجكم؟ انا برجي قوس. وأنا برجي جدي، نسيت برجي. يلا أحلى بنات على ال social media حبيبتي. مين هاي؟ فاطمة. ايمت راح ايمت راح تسووا جولة في البيت؟ ان شاء الله قريبا. كل عم يسأل، فلازم نسويها على السريع. ايدك راف على الكاميرا. كمان ايمت راح بدنا جولة ببيتكم؟ ان شاء الله قريبا. اتمنى تطالعيني في الفيديو، بحبكم هواي من عراق. حبيبتي انت شو اسمها؟ نتيجر. لك لا، شو نتيجة؟ تالين. تالين، سمي حالها تالين، ما بعرف. بحبكم كتير، ما في أسئلة أقولها. يا حياتي. المهم شوف تعليقاتكم إنه محبتكم إلي. أي صف انتو؟ أنا صف نجحت على تاسع. وأنا نجحت على السابع. رح تيجي على مدرستي. إنه إجت على ليش ما في أجواء بهالفيديو؟ إجت على إعدادي هيك. على أساس أنت كل يوم هيك مستعجلة ومتحمسة. هدول أسئلة مثلا. ايمت هاي؟ صف شو انتو؟ please ردوا. أنا نجحت على التاسع. أنا على السابع. كمان هاي مين تاني. أكتر مين أكتر مش... مين أكتر مشاهير تحبوهن؟ أنا بحب لانا محمد بركات. أنا بحب لينا محمد بركات. هاي مين؟ ايمت رح تعملوا جولة بالبيت اللي يجي؟ please ردوا. إن شاء الله عن قريب. جمالكم يا عمري انتي. من بعد وين جمالكم. انتو؟ أنا من نحن من سوريا، من وأنا من حمص. سوريا. من سوريا، من حمص، يعني عايشين بحمص. ما عندي أسئلة، بس بحبكم كتير ونحن بنحبك. هل مدري شو تحبوا اسمه. لانا ولين؟ طبعا please، أكيد بنحبهم. أكيد هن بنحبهم. المفضلين. شو حلمكم؟ إنه انجح وحقق حلمي إني حلمي- أصير دكتورة. حلمي اجتهد ويعني ارفع راس اهلي. إيه. بس انا ارفع وأنا راسي. إن بدي أحقق بس حلمي لأعمل هدفي. بس انا نجحت على التاسع، بتمنى انه انجح على التاسع وكون قوية، وان شاء الله بجيب شهادة عالية، علامة تامة. كم أخوات عندكم؟ نحن 5. 4 بنات وصبي. حبيباتي انتو ما بعرف شو راح اسألكم، بس انتو احلى بنتين social media، اتمنى تطلعوني. يا عمري حبيبتي. انتي يا حبيبتي، شكرا كتير، وانتو احلى متابعين لإلنا. وهلا خلصوا؟ خلصوا. دقيقة هلا أنا كان في وحدة انتي ما قريتيها. ايه هون شو كانت؟ وين؟ قولوا أسماء متابعينكم يلي بتعرفوهن. والله في كتير صراحة. أنا أكتر شي بعرف أزل. ايه هاي إنه كتير هي- بتابع، بس إيه. هي ما كتبت هون تعليق كتير. للأسف يعني نحن استعجلنا. إيه. لو بكرة يمكن ما بتفوت على منتدى. المنتدى. بس لازم يبين عندها إذا إذا نشرنا لازم إيه. تبين، ما بعرف. يلا وين رحتي؟ قول أسماء متابعينكم يلي بتعرفوهن. أزل وفاطمة وجوري وقمر وهي في هاي محبين ريتشو نانوش، في آية، في سيدرا، في رولا. إيه. هاي رولا كمان هاي بتشجعنا. ايه في سيسي، فانس الدورتي. هدول يلي هلا كاتبين التعليقات. ما فيكم تكتبوا اسم خيار وبندور. أنا أكتر شي بعرف أزل وهي اللي بتتابعنا، شو اسمها كان؟ سيدرا. سيدرا. ولكي هاي تالين. تالين كمان بتتابعنا. سوسو سيدرا. حاسة وجهي صاير صافي. ايه هيك في لسه كتير، يعني 2000 مشترك، فما فينا نعد كلهم. فيلي بده يلي اشتقتوا لبيتكم القديم؟ والله كتير اشتقنا. أكيد اشتقنا لك كثير. جايز ليكو دمعت. شيلي شوي ايدك ولا يعني خلص عادي. والله انا ما عم ابكي، صح كتير حزينة، بس انه خلص رح نتعود كمان على هالبيت ونضل فيه ان شاء الله طول العمر. كان في فيديو كمان علي عم يبكي، بنحط لكم فيها لهون. هلا تشوفوها ونرجع. أيام في العمر ما بتعديش، نفضل فاكرينها سنين وسنين مسافات. مثل ما شفتوا الفيديو كمان انا وعلي بكينا كتير، وكمان علي بكي لحاله. هون كنا بكرة حنيجي لها، يعني كان آخر يوم. كان عنا كتير ذكريات فيها، وبتمنى ارجع على هديك البيت كمان. وبتمنى وبس. انه بحب هاي البيت مثل ما حبيت هذاك البيت. ان شاء الله رح يصير ذكريات كمان هون، وكمان رح واحلى نحبها. واكثر. إيه، وهلا رح نقول لكم وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد. وبس، bye.